ايا désolé الاولاد. باهي، نرجع لموضوعنا خويا. انا لا باش نعطيك، قلت لي بخلاف الراب، باش نعطيك بخلاف الراب. هي راهي قاعدة تنطبق على كل شيء، حتى مع العطار. باهي، اخزر لي خويا، ركز معي بالقدا، وخاصة الرجال، خاصة الرجال. البنات أتو تفهموني علي قلت خاصة الرجال. واضح؟ باهي، مركزين معايا الولاد؟ c'est bon. باهي، نعطيك مثال. انا مرة صاروا معايا زوز، معناها زوز حكايات في الراب. مرة كلموني على concert، هو قبل ديما يكلموني على concert، ديما نعملهم بالطريقة هذه. انا حما خويا ولد باب الله، ما عمري لا ريت روحي نهار لا معروف لا عباد تبع فيك لا star. هذه ما دخلش الراسي لتو، معناها لتو نعيش انسان normal بسيط. يكلموني على حفله: الو محمد معايا كذا كذا، انا عندنا حفلة في البلاصة الولاية الفلانية اللي هي بعيدة عليا، معناها مش لهنا خطوه. به، شيء المطلوب؟ ولا مطلوب تجينا، ورانا والله شوف رانا ما عندناش budget كبير، والله شوف نحن نفرحوا برشا كي تجي، ورانا نحبوك على الاخر، وراك انت ياكلوك بالكلام مش normal، انت ماك تحشم والعباد يحبوك لهنا، ورانا والله كذا ياكلوك، والله عنا budget 1.5 مليون كهو، والله 1.5 مليون كهو. انا شي نقول ورا يا اخي، هي كل شيء فلوس، وصل كيفاش يحكيو معاك بال façon هذه، وبالعكس تفرحهم وتفرح العباد اللي باش تمشي لهم غادي. تخزر لها كيك، انت تعمل حسابك على اساسك 1.5 مليون، معناها transport ك، وكذا باش تهز عباد معاك، مثلا DJ تهزو بالفلوس، عبد باش يباكي، تقرا حسابك، معناها تعمل هكا تمشي 1.5 مليون. تصور انت artiste تسمع فيك تونس كاملة ومطلوب في حفلات. راني قلت لك قبل راني كنت يوميا نعمل حفله. تقول له انت به مريقل، تمشي دخلت غاديك، كرسي ما يعطيهولكش، loge حشاك الخرا في الحيط يبدا، سامحوني في الكلمه، كان عبد تاكل تو ولا تتسحر ولا اللي هو تتعشى. منظر فيلم هذيك كيما ندخل نتاع Resident Evil، نفس الحكاية بالضبط، هكاك تواليتات، معاملة يا ودي ما جات شيء، وقلبين وجه. واذا هذا اذا خذيت فلوسك، اذا خذيت منهم 600 دينار يتسمى باهي ومدولك فلوسك باهي. هذه علاش؟ خاطرك متواضع وبالرسميه تحشم وحقك يضيع من قدامك. من بعد هاي ولاو يكلموني خويا على حفله، قداش يا ودي؟ نقولوا نخدم ب15. والله ما عناش، عنا كان 12. والله انا 12 ما فما 15 نجي، ما فماش ما نجيش. من بعد يتيحوا معاك ل 12 وتجي، والله على خاطرنا يبعثوا لك نص فلوسك قبل ما تمشي، قبل ما تطلع تاخو فلوسك، معزز مكرم، ال loge نتاعك سوجي جاد، ما يدور بك حد، حتى باش يتصوروا العباد يبداو تشوفوك مش normal، خاطر عملت قيمة لروحك من الاول. جاء هكاك سيدي عربي هكاك اخوي. اذا انت باش تكون عاقل برشا ومتربي برشا معلم، ياكلوا لك حقك. نحكي لكم انا مثال اخر. كلموني مرة sponsor في تونس لهنا، معروفين على الاخر ومش normal يا سيدي بن سيدي، حشتنا بيك كذا كذا. مشيت لهم قابلتهم، عاقلين كذا، حكى معايا السيد، حكيت معايا المراة كذا، طفل jeune هو، المراة كبيرة في العمر، على اساس تولي l'ambassadeur نتاعنا، فهمتني؟ معناها باش نولي انا l'ambassadeur نتاع ال marque هذيك في ال high-tech معناها والفازت هذه، وانا نهوستي les tournois ونجيب معناها ونعمل les événements و publicité وكل شيء. حكيت معاهم، هما حكيوا خاطر هما في أزمة، فهمتني؟ هما في أزمة، عندهم برشا stock ما خرج لهمش ومازالوا كي خرجوا من الكورونا. donc انا حكيت معاهم، قلت لهم يدي اخدموا على رواحكم، الفلوس هذه يحكي اخر حاجة احكي لي عليها. انا نعرف اللي عندي باش نعمل retour، خاطر انا خدمت مع عباد نعمل retour، انا من العباد نعمل retour، ما نعملش ستوريات هكاكا، وحتى اذا story نتاعي ما عملتش كيما اللي عملوا الاخرين، انا نعمل retour به، معناها في نطاقي انا، معناها حسب مجهودي انا نعمل retour، تجيك العباد نبيع لك معناها. Déjà كيما نحن في المراول مثلا، فمشي نحن شكون خدم publicité، انا كهو نخدم publicité، نعمل ربع story هاكو يجيو العباد. معناها انا روحي انا عامل retour، معناها انا نعرف روحي نعمل retour. كي نخدم مع اي عبد نعمل نجيب له بالرسمي، من مانيش الارقام ال fake، نجيب لك عباد بالرسمي. ال restaurant كيف كيف، نعمل story مشاو يدور، معناها نعمل retour. Donc حكيت معاهم على اساس اخدم على روحك، اعمل خويا، اخرج من الازمة نتاعك، انا راني موجود، تو نعملوا retour باهي ونبنيو مع بعضنا، وانا راني مش ماني جيعان معناها باش نبدا ملهوف ومدلي مدلي، ما تمدليش فلوس واخدم. والله العظيم تحقرت، قسما بالله. مش معناها تحقرت بال façon خايبه، معناها ما حقره صاروا فازت حقره، معناها ما عنديش وزن انا، معناها خاطرني انا عبد باهي ودوبي دوبا روحي ومانيش نحبش نستغلك، ما عنديش وزن معاك، معناها تكنترني من ورايا ومع فلان الاخر تعمله اللي هو ما يجيش حتى في الربع نتاعي انا اللي باش نعمله لك. فهمت الحياة، فهمت خويا اللي هي ان تكلمت فاسمع وان ضربت فاوجع. كان تكلمت وصل، ما تقولش تكلمت وصل كلمتك. هذاك على قلت لك بالاخص الرجال في التشات ركيك الله غالب. شفت تكلمت وصل كلمتك، ضربت ما تعملش، اضرب بالرسمي منها ولا منها هي نفس ال résultat باش تجيك. تعاملت مع عبد يا ودي راسك لهنا وراسه لهنا، كان لازم راسك انت لهنا. هذيا عايش خويا وكذا ما فماش. انت sponsor عيط لي كيفاش وليت انا الاولاد راني تبدلت عندي برشا في الحكاية هذه. انت sponsor تكلمني، انت جيتني خويا مرحبا، لحظة برك في نفس ال zone هذيك مادامني متفك. مشيت انا ومكي ال sponsor يتيتم قدامنا قريب يهبط هكا الدموع وعاكسه وكذا، وانتم باش تخدموا لي وكذا، ونفس الحكاية ومكي اعظم مني نخدموا لك. بعد الحكاية الاولى لو وقتها مازلت ما تربيتش، بعد الحكاية الاولانية هذه ناخذ عليك فلوس لا شيء زاد كيف كيف، ما نحبش نستغل العباد. انا عندي مشاريع ونعرف روحي كي ساعات راهو والله البلاد ال situation تبدا خايبة، تتبلع تبليعه خايبة بالرسمي، تحب شكون اصلا يعاونك، فهمتني؟ نعرفها التبليعه هذيك كيف كيف، عندهم stock زاد ما خرج لهمش وكذا. تعاودت نفس الفازة اللي صارت مع الاخرين، فسيبا عملنا هكا، فهمنا؟ تو نحكي مع sponsor، عسلامة مرحبا بيك، مش لازم نضحك زاد، راه نبدا قاعد على روحي حد ساق على ساق في القهوة ولا في البيرو اللي مشيت له ولا كل شيء. السلام عليكم، انا نحب نخدم معاك كذا، نجاوبه مرحبا بيك، انا راني كذا كذا ونخلص كذا كذا كذا، عجبك عجبك ما عجبك صباح على خير زاد. مش هكا بال façon هذه، اما résultat نتاعها المعنى نتاع صباح على خير. كهو ماكش عامل عليا مزايا لاني عامل عليك مزايا. هذيا الرجوليه برشا، وما مش عباد نتاع رجوليه، ذوم نتاع عباد تكون فايق وتكون من الاخر بالكل لازمك تكون كاسح مالي بلاصتك معبي بلاصتك. شفت كي تقعد هكا تحكي معاه، انا مثلا راني نعطيك امثلة، راني عشت برشا امثلة في حياتي، عشت برشا تجارب. فما واحد يحلم كان امنيته قبل نتعدى قدامه ونعطس، نعم امنيته وتات الدنيا، ولا نتعدى حتى بجنبه 4 متر و juste يشوف امنيته يشوفني في الحياة. بر زمان اجا يا زمان، قعدنا كات معناها تعرفنا على بعضنا، اعطاني خويا proposition تاع خدمة ما نجم ما عجبتنيش انا ال proposition، ماهيش معناها ما تمشيش مع قناعاتي انا بالضبط، ما تمشيش مع انا كيفاش نخمم. قلت له خليني معناها ايامات ونرجع لك. رجعت له بعد 3 4 ايام هكاك، قلت له لا، جابك عبد واحد اخر خدمها وعمل كذا كذا، رجل اموره وصوروا الكليب ومشيت معاها شوية الدنيا، مشيت معاها الدنيا. بعد عام هكاك كل شيء كلمني، مشيت له للبيرو قعدت بحذاه، انا قاعد على ال fauteuil كيما هكا وهو لهنا والله يعمل يتمنى نتعدى بجنب، عمل لي هكا حتى نكاية وحاط ساقه في وجهي، ولا قعدت نخزر له وانا ما حبيتش ان قاعد نحلل فيه، مازلت ما وصلتش مرحلة الغضب، مش معني حاط ساقه في وجهي مقربها لي كاكا واحد نبزق له على منظره، اما ساقه انا بعيد عليه معناها مزوز متر وكاكا، ولا ما حادث ما تجيش من باب التربية ما تجيش، معناها عاد عمل هكا وحاط ساقه وحاط ساق على ساق وعمل هكا في اتجاهي انا معناها. ونافخ صدره كي ويحكي معايا. فهمت اللي عنده عقده، عنده مرض النقص هذاك، يحب يسيب النقائص نتاعو، يحب يحس روحه موجود كي عبد اقوى منه ولا معروف اكثر منه ولا اكسح منه ولا اغنى منه ولا نعرفش انا شنية اكثر منه في حاجه، يحب يعمل لك l'équilibre بالحكايه. فهمتوا اللي هو عنده مرض نفسي، مريض، عنده عقد يحب يعمل. حكيت معاه، هو ال boss معلم، هو ال boss. سكت على روحي، جاوبته كذا كذا، يلا سلام، وجاوبته normal، لا يصبح على خير، صبح على خير، نهارك زين، كذا كذا، سلام على بعضنا، مشينا. برا يا زمان، اجا يا زمان، انا نخدم في بلاصه، مع كامل احترامي، بكل معناها بكل تواضع، حما ال patron غاديك اخوي، ال boss بال costume وال bureau والكرسي الجلد واللي تحب عليه انت. برا يا زمان، اجا يا زمان، يجي يبعثوه لشكون؟ يبعثوه للعبدولل. والله العظيم قعدوا في نفس البلاصه. والله juste مش معناها انا عندي عقد، اما حبيت نوصل له راهي الدنيا راهي تدور، اليوم عندك غدوه ما عندكش، اليوم تستحقني غدوه نستحقك، juste فيق. نجم نحكي معاه normal ونحكي معاه عادي، معناها انا مانيش قعدت في نفس البلاصة وعملت له نفس البلاصة وحقرته وطردته بضخامه نتاع هاي تصبح على خير برا، ما ماكش normal انت وكابس روحك، هاي تصبح على خير برا امشي، بضخامه معناها. والله الدنيا راهي تدور ما تمنهاش. شفت اليوم عندك غدوه راك ما عندكش، انت اليوم انا مستحقك راك تدور غدوه بتستحقني انت، والعكس انت مستحقني اليوم راني انا باش نستحقك انت. هذاك علاش ديما نقول لك عدو شريف خير من صاحب كلب. شفت يبدا صاحبك يبدا يدعي خويا يقول لك راني صاحبك، يبدا كلب. ما عدوك ويبدا راجل والله خير. يبدا عبد ما تفهمش انت وياه وبينك وبينه مشاكل، اما راجل ما يضربكش في ظهرك، ما يعملكش الوسائل متاع الشر. معناها وتيت سبحان الله الحياة هكاكا صراع، الحياة صراع باش نتصارع انا وياك، كيما في ال clash مثلا انا وياك في clash، اما انت تنجم تكون راجل في ال clash، نجم خويا وريني قوتك في ال métaphore، في الكتيبة، في كذا، مش تبدا مثلا ماكش راجل كيما رينا dernièrement اكبر عين، هذا اكبر عين رينا. عدو شهم هي فما عدو، وصارت حتى على في مر على مر التاريخ، صارت معناها في التاريخ انه يكون فما عدو شهم، صارت، فهمتي؟ هذا هو خويا.